السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومريحين وصحيحين يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم الوقت اللي تكونوا تتفرجوا لي فيه. اليوم كما راكم تشوفوا الحال، البارح كانت دارت النو، دارت حاله. الصباح كانوا صبحوا لي شوية تاع الماعين، صحة غير هذيك الثانية كنت غاسله الماعين. قلت اليوم نسيق الكوزينة، يعني خليت هذوك صوالح تاع خدمتي، على خاطرش راني نخدم في الليل مور العشاء، غير رقد عمران هكا نخدم، parce que النهار complet ما نخدم والو. بالنسبة اللي قالت لي حطي لنا les modèles راكي خدمتهم، دوك نخدم واحد les modèles ان شاء الله ونحطهم. راني حطيت لكم هذوك الزوج، دوك ان شاء الله نخدم واحد les modèles جدد راني باغية نخدمهم ونحطهم، واللي تبغي تشري ولا تبغي تشوف ولا راه عندي même les accessoires تاع الشعر تاع البنات والسيكان تاع البنات. اللي تبغي تتواصل معايا تبعث لي في الفيسبوك سمر امر، امر AMAR، راها صفحة كبيرة، ما شاء الله فيها 141 K. يعني بالك انا نخرج لكم انا الاولى، فيها الصورة تاع ال profil ال sac تاع الكريستال في ال miel. ولا تبعث لي في الانستغرام الا عندها انستغرام سمر collection wedding، كاينه غير انايا من هذاك الاسم. المهم البنات، لهنايا كان عندي شوية نتاع القش، قلت ما نغسلهش اليوم، نخليه حتى الغدوه ونغسله. لهنا غسلت غير هذوك الحيفه و couverture تاع عمران، كان طاشاهم، اما لا غسلتهم. ما نكذبش عليكم خواتاتي، نغسلهم في الماشينه، يعني غير قشه اللي نغسله بيدي، بصح هذوك الكوفيرتات وكاع نغسلهم في الماشينه، الله غالب. يعني لو كان نجي نغسلهم باش نقضي صوالحي الاخرين ما نكملش كامل. المهم بغيت نوجه تحية للاخت ام جهينة، تسكن في وهران، قالت لي انا والهاسيه الاصل. تحية تاني لجواريني اللي تلاقيت، كاينه واحد تاني علقت عندي عندها قناة تقولها ميسة وقيله، كانت تعلق لي من قبل في قناتي الاخرى. ومهم اللي راهم يتبعوني في قناتي الاخرى ولا راهم يستناوني نحط، ما رانيش غادي نحط parce que صرالي فيها مشكل، صرالي فيها مشكل، ما تقولوليش بعتيها parce que ما بعتهاش، صرالي فيها مشكل، وقفوا لي فيها الربح وما راش رايحين normalement يردوا الربح، عليها حبست منها وحليت هذه جديدة، parce que هذه كنت شريتها وكنت نخدم عليها وما يعني في هذا كما قال الانسان في التجارة يا يخسر يا يربح. المهم البنات، هذه المولات القناة، قالت لي جارتك، مانيش عارفه هي داك les vidéos نتاعها ديرهم صامتين ما تهدرش، راها معلقت لي في الفيديو تاعي normalement حتى هي منا. وثاني تلقيت كاينه تاني قناة واحدة اخرى تاني قالوا لي منا ملهاصه. المهم انايا ما نعرفش الناس. وبالنسبة تاني للاخت اللي قالت لي، واسم قالت لي يا ربي، قالت لي كنتي تتحفظي على وين تسكني. شوفي اختي، انا ماشي كنت نتحفظ ولا، parce que كي تكوني تسكني في بلاصة صغيرة انا ما نبغيش الهضرة الزايدة، فهمتوني؟ هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة كانت صرالي في قناتي الكبيرة، اللي كانوا يتبعوني في قناتي الكبيرة صرالي فيها مشكل مع وحدينا منا من البلاصة اللي نسكن فيها، غير على جال حريره، حريره ما تاع تلمسان، ما تاع تلمسان، ما ديرش كيما هكا، ما ديرش كيما هكا. قلت لهم كل واحد وكيفاش يطيب، شغل بداو يعلقوا لي غير منا عليها. وليت كي نحل قناة ما نبغيش نهضر فيها، نقول اذا عرفوني صحة، اذا ما عرفونيش، السلام عليكم، هذه هي. وتاني كنت، واحد الوقت تاني كنت هضرت في الفيديو، واحد الفيديو، كنت قلت، انا نفضل اللي يسكنوا في وين نسكن، ما يتبعونيش، وتاني واحد الفئة اللي تعرفني ما تتبعنيش. الوقت اللي حترق ولدي وما جاوش ركبوا عليا، انا ما نهضرش على الناس اللي ما يعرفونيش ولا، فهمتوني خواتاتي؟ كي تكوني يعني انسان تعرفيه وتلقايه في بلاصة وتشيخي معاه، يعني تلقايه في المناسبات وتشيخي معاه ويكون هكا الاخر، وفي التالي كي تجيك هذيك الحاجة ما يجريلكش. انا نهار اللي تعرفوا انا هاد تلاقيت، مش عارفه اللي يسكنوا لهنا est-ce que يعرفوا هذيك البنت مسكينه اللي ماتت في العيد، تاني عيد، هذيك البنية الصغيرة، انا والله ما نعرف الام تاعها، ما نعرفهاش، انا غير جداتها وخالتها، تعرفت عليهم في واحد البلاصة. ايا قعدنا شيخين هكا، وانا انسانه نبغي الشياخه، ما نكذبش عليكم، انا يا بلاصة اللي ما نتلقاش فيها الشياخه ما نجمعش فيها. انا نبغي نشيخ، نبغي نهضر، نبغي نتعرف، نبغي، المهم انا انسانه دايرة كيما هكا. المهم قعدنا شيخين وجاتني كما قال الانسان كي تلاقاي انسان كيفك، جاوني على قلبي وهما تاني عجبتهم وكاع. مشيت عزيت في هذيك البنيته مسكينه ربي يرحمها. عرفوا والله لا كانت شغل كانت فيا قنطه ولا مانيش عارف، ايا مسكينه غير بدات خالتها تبكي ونبدا انا تاني نبكي معاها. طفو شفتني قطعتني، المهم شمها شتها كيما هكا وما هدرتش معاها وكاع عزيتها. بصح كي شفت خالتها هكا وبقات تحكي لي مسكينه كيفاش زعما صرات وكاع، تعرفوا الدمعة الروح بقات تطيح. هذه هي ربي يرحمها والكبده واعرة. انا بالك في هذاك الوقت اللي كيحترق ولدي انا هدرتها كيما هكاك، وكاين اللي فهموني بحاجة واحدة اخرى. انا ما نهدرش على الناس اللي زعما ما نعرفهمش، تلاقاهم انا هكا في كاش بلاصة زعما شيخ معاهم، بصح ما عندنا حتى صله مع بعض. انا ما نهدرش على هذوك الناس، ولا زعما الناس اصلا ما تكون عندهم كاش حاجة ما نروحش عندهم. انا نهضر على الناس اللي كي تصرالهم عندهم كاش حاجة نروحوا، même اذا زعما ما روحتش انايا راها تروح عزوجتي، تروح لوستي، زعما يعني يروح شيخي. انا هادوك الناس اللي زعما بغيتهم، حتى اذا ما جاونيش للدار. اصلا انا نهار اللي احترق ولدي كي خرجت في دارنا، parce que ولدي كان غير لاصق فيا وني عارفه باللي الناس يجوا عندي لهنايا وما نقدرش نقابلهم. راكو شايفين عندي الدار كيش دايرة، عندي غير بيت كوزينه لداخل وصحشتو برا. ايا وكان قال لي الطبيب ما تخليهش للريح، الحرق راكو شايفين واعر، واصلا جاته مسكين في رقبته وفي شوية في وجهه، والحمد لله درك ريح. انا بقى خاطري انا على هذوك اللي ما جاو استقساو، يعرفوا الفيسبوك تاعي ما يسقسيوكش، ومتبعينك في الفيسبوك، متبعينك في الفيسبوك. انا ماشي نقول زعما يجوا عندي، parce que كل وحده راها في عنق راجل، وكل وحده كيفاش راجلها يلخ. بصح كي راكي معايا في الفيسبوك au moins سقسيني على ولدي، راجلك بالك يخليك تروحي عند عزوجتي، سقسي عند عزوجتي. انا هذه هي اللي الاخر قلت انا تبعني انا في اليوتيوب غير تعرف شا راني ندير وشا مانيش ندير وشا راني ندير باش يجمعوا يهضروا، ومن بعد كي تصرا حاجة عندي ما يجوش عندي. انا هذيك هي الفئة اللي قلت. وحده ثانية كانت علقت لي قالت لي هذه كاع ماشي هضره، الناس يجوا عندك بالسيف. لا اختي ماشي يجوا عندي الناس بالسيف، انا ما هضرتش على الناس اللي ما نعرفهمش. كاين ناس راني نتلاقاهم انا جواريني منا كاع ما نعرفهمش، نتلاقاهم في بلاصة، بصح حتى كما تيكون عندهم حاجة انا مانيش نروح، انا ما نهضرش عليهم، parce que انا خاطيني وخاطي جوارين منا. انا عندي غير خاله راجلي جارتي متلاصقه معايا، جواري الاخرين خاطيني وخاطيهم، زعما اللي تلاقيتهم في كاش بلاصة السلام سلام، هذا مكان. بصح زعما انا يبقى خاطري على الناس اللي تتلاقايهم وتجمعي معاهم وتشيخي وعارفينك وكاع، ويتبعوك وكي يتلاقاوك الاخر يا انت اللي عندك القناة واه رانا متبعينك، وفي التالي من طيح عندك هذيك الحاجة ما يجيوش عندك. هذه هي وكترة هذاك ولدي الاول، ولدي الاول وصرات له كيما هكاك كشغل، مش عارفه كيفاش نقول لكم. شوفوا même راني كي نولي نحكي على هذاك النهار، تجيني والله لا تجيني الدمعة. راه كي نهار عيد، نهار فرحه، الناس فرحانة وكاع، وولدي فرحانة به بقشه، شوفوا صورته وكاع ونستنى. سبحان الله تقول هذيك الجميلة مش عارفه كاع كيفاش زعما درت وما درتهاش. نضل نشوفوا الجميلة تاع الحليب كي نحميله كان عادة في عمره، عادة عام ونص، عام ونص، عامة الاول كان عادة ما قفلش تاع عام بالك، لا كان قفل عام. المهم زعما راكو شايفين فرحانة به، عيده الزوج، عيده الزوج هذاك كان هذاك عيده الزوج اللي كان غادي بدا يتمشى فيه، الاول ما كانش يتمشى، فرحانة به هكا وكي وقف وصورته وكاع، وال biberon تاعه سبحان الله تودرت. تعرفوا من تلاقيت هذاك ال biberon قصتها دقدقتها وقصتها، شغل تجيك الاخر. وفي هذاك ال moment كاع العيد باينة كاع الناس يعرفوا باللي صرات هذيك الحاجة عند فلان. زعما تبغي اللي يسقسي على ولدك، تبغي اللي يطبطب عليك، تبغي اللي ماشي يطبطب عليك زعما في الدار، زعما يطبطب عليك بمعنى يعني يديرك. انا هذاك النهار من دخلوا عندي الناس وكاع تعرفوا شوية درت شوية ودرت ال courage، انايا شوية انا كوراجيه، شغل هكا مي كنت تاني معاه في السبيطار كنت كوراجيه كي نقيو له كاع، بصح كي يرقد ونشوفه كيما هكا تعرفوا شي نبكي. نبكي ما نحكي لكمش، نبان كيما هكا كنت courageuse هكا وما ينقيو له. انا راجلي طردوه قالوا له خرج، انت يا دوك تتغاشى انا لهنايا. بصح انايا قلت شافوني هكا دايرة، بالك شافوني هكا يقولوا هذه ام مالها جافيه ولا. بصح تعرفوا كي هكا كي مسكين كي يرقد، تعرفوا الدمعة الروحه تبدا تنقز من عيني. المهم انا غير بغيت نحكي كيما انا هكا، بالك الناس فهموني مش عارفه فهموني. انا مش نقول لكم هكا باش تتبعوني ولا زعما راني نكلخ لكم ولا، برك بغيت زعما نوضح للناس اللي قالت لك بلي انت بالك راكي متحفظه وكاع. انا ماشي راني متحفظه على وين نسكن ولا، كما قال الانسان يبغي الناس كي تتبعه شوية يعني تديره كي تصرى عندك هكا حاجة. ومن بعد فيسبوك كاع متبعيني كاع تقريبا، شحال من وحده لهنايا متبعتني، انا ما نعرفش les Facebook تاعهم، يتبعوني راهم يتفرجوا لي، ربي يحفظهم، داعميني في الصفحة، même لو كان حتى ما يعلقوليش يتفرجوني معليش. المهم زعما كي تصرى عندك هكا حاجة، وما بعد الانسان يسقسي عليك غير في الفيسبوك، وفي الحق سقساو عليا، بالك سقساو عليا من انا ما عرفتهمش ما قالوليش. بصح زعما الناس اللي تعرفيهم هكا واللي مداري تتلاقايهم وكاع، هادوك اللي ما يجوش يقرقبوا عليك، ونهار اللي يحتاجوا صوالحهم يجوا يقرقبوا عليك. هذه هي كيما واحد الانسانة، ما شوفوا ولدي احترق شحال وهي كاع ما جاتش قرقبت عليا، نهار اللي احتاجت صوالح حاجة تتقرقب عليا. شفتوا كيفاش الانسان كما قال غير تاع مصلحته، هذا ما كان. المهم البنات شوفوا، فاتتني هذه الوصفة، كنت طيبت الطوماطيش، انا toujours الطوماطيش كاع ما تخطانيش، درت فيها وريقات تاع الرند، درت الزعيطره، درت الكمون والملح، ودرت الزيت، هذا ما كان. ودرت فيها البصله والزروديه parce que كمية ماشي كبيرة. وصاي. الكمون شراهولي من عند الناس اللي ساكنة هنا، من عند الهواريه، تعرفوا les épices تاعها ما شاء الله. انا كنت نقول له كي الاخر نقول له جيب لي من عند الهواريه، بصح يبان لي ما كانش يجيب لي في الاول. شريت عليها في رمضان، كنت زيفت بالتلوسي، ايا قلت لها هاكي شتجيبي لي شتجيبي لي، تعرفوا واحد les épices تبيعهم ما نحكي لكمش. قلت لها شوف ما تجيب لي هاك وهاك، parce que تجيب لي، قلت لها كاع ماشي شابين هادوك. هي c'est vrai كاين لي، بصح الكركم يجيبه لي من هذاك اللي داير كيما التراب. قلت لها ما تجيش تجيب لي منا ومنا. هو في الحق كان يجيب لي وحدين les épices ريحتهم شابه، بصح هادوك الاخر قلت لها ما تزيدش تجيب لي، ça y est يجيب لي من عند الهواريه. هي كان خصني واحد les épices، بالك شفتوهم في la vidéo السابقة، جاب لي شوية. ايا في الحق قلت لكم ريحتهم شابه. المهم طحنتها لهنايا، انا زدت فيها الماء parce que هي في الاول كان غير الماء تاعها تاع ال congélateur، خاطش كنت دايرة هذيك الطوماطيش في ال congélateur، زدت لها الماء. تبغوا لهنا تصفيوها، تبغوا تخليوها كيما هكا. انا هذه شوفوا نديرها في البيتزا، في الخبزة المحشيه، في les soufflés، نخدم بها هذيك الملفوفه تاع البرانيه. المهم انا كاع ما تخطانيش، même خطرات نطيب بها حتى الفلفل. انا تاع الفلفل ما نديرش فيها الكمون، نخليها هكاك. وقلت لكم باللي بزاف اللي جاوني تاني من قناة نتاع صاحبتي سهيلة. سهيلة فيها حلفه، كانت قالت لي دوك نجي عندك في العيد الصغير وما جاتش، من دارهم قلعت لي بالعباس. لا تسمعي فيا عقلي فيها، استنيتها في الحق والله لا استنيتها، mais ما جاتش. هي من دارهم شغل تفوت عليا، بصح انا الله غالب ما عندي l'auto، ما يعني ما نفوت من تما عليها. لو كان والله لو كان غير زعما عندي l'auto ولا لا نطلب راجلي بعدا من تما نروحو لبورسي وفوتو عليها، ولا نروحو عندها ومن بعد نروحو لبورسي مع بعض. هذه هي والله لا انسانه ما شاء الله، كما قلت لكم تعرفت عليها غير في الفيسبوك. وكما قال الانسان خطرات الانسان تلقايه، شوف تعرفت على شحال من وحده، كاين اللي في الفيسبوك كاين اللي الاخر، بصح ما دامتش العلاقة تاعنا. انا نطلب من ربي ان شاء الله تدوم العلاقة تاعنا بالمحبة، هذا ما كان. وهذه هي كما قال الانسان، بالك انا ما كاش عندي زهر شوية في صحابات، كنت قلتها شحال من خطره في قنواتي، وقلتها لها سهيلة، قلت لها انا والله ما لقيت الزهر في صحابات، وهي تاني قالت لي انا تاني ما لاقيش الزهر حتى تما في صحاباتي. قلت لها رانا انا وياك، تحكي لي همك وانا نحكي لك همي ونجو ماشيين الحمد لله. يعني ما عندناش هم كما قال الاخر اللي راه يغم، بصح الانسان هكا تضايق، كما قال بنادم حتى هو بنادم خطرات يتضايق غير روحه، والتربية واعرة والمسؤولية واعرة. تضايقي غير روحك، تلقاي حنين تحكي له هكا ولا ديري عليه. انا في الحق زعما même حتى يعني عندي ميمتي في الحق، حتى هي ميمتي وصاحبتي واختي وخالتي وكل شيء في هذه الدنيا، ربي يحفظها لي ويخليها لي تاج فوق راسي ان شاء الله يا ربي، ويخلي لكم ان شاء الله نتوما والديكم. راكو شايفين الام ما تتعوضش، الام ما تتعوضش. وانا كي زدت يعني درت الوليدات وكاع ما شغل زادت هذيك الاخرى تاع الامومة، زادت كاع كلختني. ما نقدش نوصف لكم ما بالك كل وحده تقول باللي تقول امها هي خير من مات كاع، وانا تاني نقول لكم باللي تانا ما بالك خير من مات كاع. هذه هي parce que انا الحوايج اللي دارتهم اليما. شوفوا لهنا هذا واحد الخطرة راسم لقيته جابد لي، شوفوا داير بوقال ودار له الماء ودار وبقى يملس في الحيط ويدير بال frottoir. هذاك النهار كيما ضربتهش jamais نضربه، شغل غير هكا شفته قلت له ادخل ادخل، دخلته وصاي هذا ما كان. واش ديري لهم هاد البزي كبروا غير على الضرب. المهم كنت نهضر لكم على ميمتي، قلت لكم باللي شحال ما نوصف لكم، زعما ما نقدش نوصفها لكم. والحمد لله كاع نبغوا اماتنا وكاع نقولوا بلي اماتنا هما كاع احسن الامهات، ربي يحفظهم ويطولهم في عمرهم ان شاء الله. وحاجه اللي راني متمنيتها ان شاء الله ميمتي وبا يروحوا للعمرة. وتاني كنت سهيلة قلت لها قولي لعزوجتك عمره مقبولة ان شاء الله وذنب مغفور، وان شاء الله كاع اللي راهم متمنين هذيك البلاصة يروحوا لها. وانا تاني راني متمنيه في الحق نروح، علاش ما نروحش؟ الانسان ما يروحش حتى يشبن، حتى ما يقدرش حتى يدور. المهم البنات وصلنا لاخر الفيديو، انتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.